السلام عليكم معشر جيمز. باهي، donc نحنا حاجة هنا باش نمشيو نلوجو عليها. باهي، قلنا نحن باش نخدموا 2D. اقلها خاطرك déjà باش تخرجهم كلهم image ات، معناها اللي باش يخدمهم لك réellement sprites باش يخدم لك كل mouvement، الكل باش يقدم طرفه صغيره، كل مرة باش يحرك حاجه. فهمتني ولا فهمتها؟ باهي، تو نحن قلنا باش نخدموا حاجة 2D. نقولوا مثلا كي باش تمشي تلوج، مثلا باش تخدم وحدك، تمشي تعمل هكا في الجوجل مع ال normal، تمشي تعمل character 2D sprite tout simplement. باهي، باش تزيد تفهم بالضبط sprite sheet هذيا شنو فيها. bon، باش نحاول نسيلكتي حاجة transparente. باهي، شوف exemple هذه، شفتها كيف هني؟ هذايا moving forward. استنى، باهي، اش قال لك حاجة؟ لا، واحدة يجري وهذيا يمشي وشد الفرد في يده، معناها يمشي يشوتي. هذيا يظهر لي death animation، death animation. وهذيا ال crouch. باهي، مثلا هذه هذوك كل معناها position في وسط ال game كيف كيف هذه. درا مش درا، ها. مثلا هاي نفسها نتاع بكري. تحبوا حتى تشوفوا انتم تلقاو شي حاجة تعجبكم تحبوا تخدموا عليها، علاش لا؟ باهي، sinon نحن اللي باش نخدموا عليها راهو اليوم باش نخدموا على هذه. هذه تحب حتى نعديه لكم في فلاش، نعديه لكم. bon، juste هانو اكتب كيف يكتب character 2D sprite، تلقاها من اول وحيده هاي. bon، هو تحس فما فرق في ال lightings نتاعها. اللي يحب يختار حاجة اخرى يختارها على راحته. باهي، الحاجة اللي باش نخدموها اليوم باش نعملوا حاجة كيما هكا. قاعد تشوفوا لا؟ شفتها؟ باهي، شوف فما حاجتين لهنا. اللي يحب نعطيه ال assets اللي عندي، معناها اللي اني déjà téléchargيتها. ناخذ باهي، واضح اني راني téléchargيتهم من جوجل، معناها من الاخر باش نكونوا واضحين. كيما تحب، معناها تحب نبعث لكم ال lien والا باهي. I think فلاشي هزيتو يعني. باش نعطيكم ال assets الكل. باهي، لا le temps اللي يتحل ال projet. Sinon باش تاخذها كيما كاين، باش تراسي لك ال background تو كيفاش تبدل. فما حسن، اما راهو ال dépense باش تساعد حتى على surtout قاعدين نتعلموا. وين هو؟ ما رجعش. هذوما اللي معناها نختار حاجة من الدكتور حاب يبدل. نجم تكون animée ال background. 6 max، ما نفوتوش. على ربي نستناوك شوية. باهي باهي، اللي يحب معناها كيما عندنا شكون عملها déjà الحكاية، tout simplement يمشي يحضر ال assets نتاعو، يعمل هكا. Bon، sauf هذوما زوز، هذا هذوما زوز مازلنا ما ركحناهمش تو. Donc يجي هكا لل Unity، طيش drag and drop tout simplement. باهي، نسكروه هذا drag and drop. باهي، اول حاجة باش نعملوها باش ناخذ هذه ال bullet. باهي، ال bullet. باهي، قلت لك اول حاجة باش نعملوها باش ناخذ ال sprite اللي فيها bullet هذه. باهي، وشنو باش نعملو لها؟ اصبر. باهي، déjà تو c'est bon موجودة في ال projet، معناها يعني كان نحطها لهنا نجم نشوفها، اذا كان نحطها في ال scène ها نجم نشوفها ال bullet نتاعي. اما شنو راهي ال bullet نتاعي كي تبعها réellement هذاك الكل صحيح باش نكدريها بالصحيح. Donc فما حاجة تنجم تعملها انت tout simplement، تجي لهنا تمشي تردها multiple. باهي، محالة حتى كي ما تردهاش multiple ما نجم تعملها. لا، لازم تردها multiple باش نجم تسليسيها. باهي، تردها multiple. Apply، تجي لنا تعمل slice auto. تو تنزل عليها، c'est bon. وصلت؟ لا وصلت، c'est bon. خلي حتى بحذاك. كما وصلت قاعد مطبع معنا ولا؟ C'est bon فيرس، نعاود لك. باهي، revert. باهي، اول حاجة هذه الساعة خلينا نحيها من ال scène نتاعي، ما نستحقش في ال scène. Donc باش ناخذ palette، باش تجي لنا باش نردها multiple، باش تلقاها single، باش تردها multiple. بعد عندك الوضع تعمل apply، والا تحل طول sprite editor تطلع لك باش تعمل apply. باهي، كيف تحل الفوق عندك sprite editor بجنبها slice، باش تنزل على slice باش تزيد تعمل slice. لازمك تردها multiple، sinon مش باش يتحل. بعد كي تنزل عليها تلقاها déjà sliced، ما عندكش حتى objet اخر، donc هو ال objet الوحيد اللي صار له slicing. بعد تعمل apply تخرج على روحك، حتى كي تسكر يقول لك apply ولا revert. باهي، شفت توا ال sprite نتاعي قد شنيا؟ معناها نولي اني كي باش نمبورتي هذا. باهي، مشيت هذه slice، فما لهنا عندك type automatique، معناها تخليها على روحها اوتوماتيك، وتجي لهنا تنزل slice، تنزل على كلمة slice. بعد كي تسيليكسيونيها تلقى c'est bon sliced. اي هو يسلايسي، مادامك حطيتها اوتوماتيك باش يسلايسي وحده. اذا كان تحب تسلايسيها وحدك donc تبدلهم الاخرين، فهمت؟ باهي، بنفس ال façon باش نجيو نعملوا الاخرى، خاطر هذه شوف كي تشوفها تلقاها معناها هي image واحدة، donc كيف كيف حاشي باش نسلايسيها. باهي، هذاك علاش قلت لكم راهو لهنا ماذا بيكم ديما تختاروا image ال background نتاعها transparent، باش ال slicing automatique يتعدى لك معناها مريقل على الاخر، يجيك على قد ال slice. باهي، كيف كيف ردوها multiple، نمشيو sprite editor، تجي لهنا slice، لكن بعد كي تعمل هكا تلقاهم déjà كلهم sliced. خاطرك ما عملتش multiple، لازمك تديفينيها multiple، لازمك تديفيني multiple وتعمل apply. تبع نسيت ما عملتش multiple. باهي، كيف كيف apply حط هذه. باهي، تو شفتوا كيفاش لهنا ولاو sliced، صحيح ليستا نتاع ال frames اللي تنجم تستعملهم انت. باهي، نحن اول حاجة باش نعملوها نهبطوا واحدة simple على الاخر غادي كي في وسط ال scène نتاعي، باش نديفيني ال taille نتاعها مثلا طلعوها deux. باهي، كان تحبوا تحطوا معناها game view على جنب باش تشوفوها كيفاش تظهر في ال game، juste تهز ال fenêtre نتاع ال game وتحطها على جنب. باهي، ومن بعد اول حاجة باش نعملوها باش نمشيو لل Windows animation، animation plutôt سن، لحظة، animator، I think animator، animator، لا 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 animation، animation مانيش غلط، animation. باهي، donc لنا كي تمشي animation يقول لك no animatable object is selected. شنو باش تعمل؟ كي تمشي سيليكسيوني l'objet نتاعي tout simplement، هاني تو سيليكسيونيتو. ها باهي، نعمل create tout simplement. باهي، لهنا ماذا بيكم كل شيء يكون منظم، donc اعملوا dossier سميوه animations. باهي، ال animation اللي باش نعملوهم كيفاش؟ عندنا animation. باهي، قبل كل شيء كان تحبوا انا خليه هكا على جنب، ثبتوا في ال animation باش تعرفوا شنو باش تعملوا بالضبط، معناها باش تعرفوهم شنو هما les animations اللي لازمك تعملوها. تحسهم standing كهو، normal state، moving left، moving right، shooting left، shooting right، dying ولا death left و death right. Donc هذوك هما ال animation اللي لازم نخدموهم. باهي، donc create، نمشي لهنا نعطيها اسمها. باهي، مثلا اول حاجه نعملها standing left واني. من بعد امشي لل dossier animation واعملها rename، والا تطلع لك لهنا. Donc بدل لها الاسم من هنا. Donc create new clip، معناها juste اجا لهنا. Bon، كان تصنع واحدة أخرى خير، خاطر باش تعمل لك مشاكل من بعد حتى في l'utilisation. باهي، اللي هي اي باهي، l'étape اللي عملتها جيت لهنا، مشيت window، animation، animator، لا animation، شنو animation؟ Animation، ال animator مش تو. باهي، واضح؟ بعد باش تسيليكتي l'objet اللي لازمك تعملو animation. باهي، donc لنا اللي نحنا فيه شنو؟ نحن صحيت هبطت الطفلة لهنا انت ولا؟ هبطتها في ال scène نتاعك. باهي، donc ال animation باش نخدموها شنيا؟ Standing left. Donc باش نهز ال sprite هذي وباش نهز ال sprite هذي نتاع ال left الكل، باش نهزهم نحطهم غادي. اي plutôt اللي نخدمو فيها ساعة left، donc هذوما right اللي نعمل فيها. باهي، كيف واحد يحب يعرف معناها كيفاش قاعد نفرق فيهم، juste قاعد نفرق فيهم بال position تاع ال gun، ال gun على اليمين والا على اليسار. Donc ال gun لهنا نتاعي على اليمين، اللي باش ناخذهم باش ناخذ ال gun اللي على اليسار الكل. Donc باش نبدا بهذه وهذه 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 وهذه. باهي، شبيك؟ باهي، شوف انت ça dépend انه هو ال logique نتاعك اللي باش تخمم بيه. تحب تخمم she is facing left ولا her gun is facing left؟ اني اللي اخترته، اني ال façon نتاعي اللي اخترتها، اخترت انه ال gun نتاعها لازم يكون مقابل ال left، that's my standing left. تحب تختار انه وجه هي مقابله للل left تغزر هكا وال gun عامل هكا، هذيك it's her way to stand left، نجم. ما اني اخترتها كيك for reason. اي خاطر باش نقول لك حاجه، عندنا تو standing left ومن بعد عندنا running left. Donc باش تعمل running باش تحس ال animation مشات fluide، فهمتها؟ Par contre اذا كان باش نخليها هكا وباش تمشي right، هي تو تغزر هكا باش تمشي للغادي، donc باش تعمل rotation كامله وباش تدور، فهمتها؟ باش تعمل rotation باش تمشي. اي ما تعملش، ليه؟ مش في ال add property، اصبر مازلنا كملناهاش هذه. هذه تو ال animation مازال في ال animation الاولاني. باهي، اللي تو قاعد باش نركحوه، باش نركحوا ال frames نتاعهم، معناها لازمك تحاول تحط ال frames نتاعهم de telle sorte تبدا fluide. يعني مختار بين ال frame وال frame، حطيت 20، معناها قلت 20، 05 05، حسيت اكثر حاجه logique، donc انزلها déjà. اللي راه في valeur اخرى تساعد خير يولي يستعمل ال valeur هذيك. واضح؟ C'est bon. باهي، يعني باش نسبقكم شوية راه. Donc باش نعمل animation الثانية. Standing right. ناقصة N. Voilà. كل واحد راهو قال شنو هي ال valeur اللي راها صالحة، هو ال valeur اللي تعجبه معناها. اللي يحس ال animation نتاعو ماشية fluide في ال zéro six يخدمها كل zéro six، اللي يحسها ماشية fluide إذا كان يزيد طيح في ال valeur يخدم بال valeur هذيك. Donc هذه هي ال right. C'est bon, c'est bon، تعملها وتتعدى اللي بعده، تسجل وحدها. Bien sûr. 5, 6, 7, 8. C'est bon، تعدى اللي بعد تابليكا وحدها تسجل. اي مش كيفاش باش تابليكيها معناها لل game نتاعك؟ Juste ها tout simplement. C'est bon، شفت هذه هاني كملت. نعمل هكا clip، create new clip. اي ضيعت. به donc هذه وهذه هذه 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 وهذه. Donc shooting left B. واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. باهي، واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. مريكل، واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. خمسة، ستة، سبعة، مريكل. C'est bon يا جماعة، c'est bon. فما شكون كمل؟ مش لازم نصور. باهي. هاش نحط؟ ها؟ dead ولا crouch؟ ايش قولك انت؟ شنو حسيت؟ حسيت crouch. نجم يكون نبدلوها، حطها تراوجت animation، تراوجت animation left، تراوجت animation right مثلا. علاش ليه؟ C'est bon ماهر؟ باهي. كما يقول السيد when things get complicated. خويا سامي اللي تحب، المهم ما عادش تخدم به. باهي، تو c'est bon، كملنا الكل. باهي، نستناوك. هاك. بال tab، بال tab نجم تعمل هك وتنزل هنا، بال shift plutôt، وتلزم الكل. يعني لو قعدت نطلع فيهم بكعبة بكعبة. déjà هو كيكا معناها just to make sure قداش قاعد تهز واحدة زايدة. هما الحاجة باهية جاو منظمين معناها واحدة ورا الأخرى. يعني واحد من الناس راه قعدت نساهم بكعب بكعب من الآخر. تسكي زايد زايد معاكم برا. لا فما ديس. كملت؟ شوف كل واحدة فما double، فما تمشي يمين تمشي يسار، تموت يمين تموت يسار، تشوتي يمين تشوتي يسار، و standing يمين standing يسار. اما راهو ال names هذوك ما لازمك بالرسمي ما تنساهمش، خاطر دوك ماني باش تكمل بيهم ال game نتاعك الكل. صحيت باش تكسيدي لهم من بعد. مال اي او حتى 2D، حتى 3D باهي راه. It's your way to see things. فما شكون فيكم خدم ال jeu بعد ما كمل؟ حاب يشوفها شنو تعمل؟ Par défaut اللي هي شنيا؟ شنيا تطلع دي standing left؟ اول animation خدمتها شنيا؟ هذيك هي اللي باش يعديها. باهي ديما اول animation هذيك هي باش تبدا تخدم. باهي c'est bon بيرس اي ولا نستنى؟ باهي الكار اللي بعدها الفازة اللي باش نعملوها من بعدها باش نمشيو animation، نحلو ال animator. نجم bien sûr. باهي bon كل واحد كيفاش يخمم معناها باش يخدم بها ال façon هذي. كيفاش باهي نسيت كيفاش نتحرك فيها. ها هو باهي باش تحرك في وسط ال animator باش تنافيجي فيه انزل alt وبال left click. باهي donc لنا شنو عندنا؟ عندنا entry entry اي ال entry direct مربوطه بال standing left، وعندنا ال animation الاخرين الكل اللي كي محطوطين تحت. باهي سيليكسيونيها من الكل باش ندونيهم هكا على جنب باش نستعمل واحدة بالواحدة. باهي حطوا عندنا standing left نحط مقابلها من هنا standing right. واضح؟ معنا فارس؟ باهي، بعد شنو باش نعمل؟ بعد باش نعمل make transition، ننزل على show standing left، نعمل make transition باش نربطها ب standing right، ومن standing right باش نربطها ب standing left. باهي، قول قايل فيش قاعد نعمل يعني لهنا؟ حسب رايكم تنزل باليمين make transition وتزيد تربطها باللوطانية، ومن اللوطانية تطلعها لفوق. كيفاش؟ تنزل عليها بعد تعمل هيك make transition. كيفاش؟ شكون قاعد يفهم فاش قاعدين نعملوا بالضبط؟ صحيح، نربط في ال animation ات مع بعضهم. donc شنو نقول له؟ راك انت في ال situation تاع انك standing left، نجم تقلب situation تولي تعمل standing right. كيف كيف باش نقول له وقت اللي انت في ال cas نتاع standing left نجم تولي تشوتي left. باهي، donc شنادي لل shooting left باش نحطها بجنبها. bon باش نادي plutôt الكل ما هو left وباش نحطه بجنب ال standing left. باهي، باش نجي لن باهي باش نحط running left، shooting left، death left. باهي، باش نربط باش نربط standing left ب running left و running left ب standing left. كيف كيف standing left ب shooting left وال shooting left ب standing left، death left ب standing left و standing left ب death left. باش نعمل نفس الحكاية لوطو. باش نحط هذا من هنا. اللي يحب يكون منظم شوية معناها يعمل بال façon هذه، يخلي ديما نفس ال animation of the same type خليهم مقابلين بعضهم. تمشي ال Windows Animator، نعم فيه juste مش معناها fast lisibilité باش يبدا كل شيء واضح. باهي راهو حد لهنا تسميو باقي ما عملنا حتى شيء، donc فما حاجات باش نديفينيوهم. باهي باش نبداو باول حاجه. donc c'est bon باش نخرج من ال full screen خاطر تو لهنا منعرفش اللي قاعد يخدم screen نتاعو صغيره. راهو لاحظ الحكايه انك كي تسيليكتي اي حكايه عندك properties لهنا تنجم ديفينيها. كي تعمل هنا زاد عندك properties نجم تستعملها. باهي donc نحنا اول حاجه باش نخممو فيها، باهي باش نعطيو des conditions وقتاش هذا يقلب ال animation من هيكي لهيكي. Donc نحن c'est bon، ربطناهم ببعضهم، معناها فما transition بين من اللي هو واقف مقابل اليمين ينجم يولي مقابل اليسار، mais وقتاش يولي مقابل اليسار مازلنا ما ديفينيوهاش الحكاية هذيك. Donc شنو باش نعمل؟ باش نعمل هنا باش نجوتيو paramètre. Bon، مش لا، مش، سامحوني، مش لهنا. باهي، نجيو لهنا، شنو مش layer. باهي، does not exist. باهي، voilà، مانيش غلط. باهي، باش نمشيو بحذا ال layer لهنا، باش نمشيو لل paramètres. باهي، باش نجوتيو paramètre of type boolean. باهي، يعني شنو باش نسميها؟ باش نسميها facing left. Donc facing left. باهي، وباش نعمل animation، باش نعمل boolean اخر اسمه standing، كهو standing. باهي، من بعد باش نجي لل flèche هذايا اللي طالع من standing left، plutôt ال flèche اللي من standing left هابط ل standing right. باهي، باش نجي لهنا سيليكسي ال flèche هذاك، باش تلقى الفوق عنده has time، has exit time، هذيك ديزيبلوها، وعندك fixed duration، معناها ال animation قاعدة تصير transition بين ال animation الاولى وال animation الثانيه. باهي، puisque انت تخدم في 2D، هذيك à éviter، راهي باش تفزد لك ال jeu نتاعك، ال beauté نتاع ال game نتاعك باش تفزدها. Donc ماذا بيك حتى هذه duration لهنا فيها zéro، شفت transition من هذه directement ينقز للي بعدها. شنو تنزل لنا راه على ال flèche، تطلع لك في ال inspecteur، نزلت على ال flèche ما تطلعش. سبحانك يا ربي. يديت اخويا يديت. باهي، donc كيما قلنا ماذا بينا ال animation تصير من اللي هو من l'état نتاعو نتاع واقف على اليمين، كيف ننزل على ال flèche directement تدور على اليسار، خاطر sinon راهو باش تفزد الزين نتاع الخدمة 2D. ماذا بيك ما تعملهاش، خاطر باش يبدا هذا يفيدي والاخر يبدا يدخل باش تطلع ماسطه على الاخر. Donc ديما à éviter الحكاية هذيك. باهي، ومن بعد ال condition نتاعنا شنو؟ اللي هو facing left. Donc هو باش يتعدى من ال facing left لل facing right. Donc ال facing left شنو لازمها تكون؟ باهي، هو باش يتعدى من ال facing left لل facing right، donc لازم ال facing left تولي false. حاجة أخرى لازمو standing، سبحانك يا ربي كراشة، standing لازم standing true. واضحة دي؟ باهي، من بعد باش نعمل نفس الحكاية من ال standing right لل standing left. Donc كيف كيف has time exit نحيها، fixed duration هذيك تردها zéro، وتجي لنا تاجوتيها له facing left لازمها true و standing لازمها true. شكون مش فاهم حاجة؟ ايه هذا باهي اللي بدلت فيه ناحية ال exit time هذه كانت 0.25، هذاك علاش كانت تظهر هكاك. Donc كانيش عملت هكا حطيتها zéro، ما نحبوش يفيدي لي من هذه الاخرى، نحبو direct يبدلها ال animation. واضح؟ باهي، من بعد من standing left. ال running left شنو لازم يصير؟ ويبقى facing left. donc لنا باش نعمل boolean اخر، variable اخرى اسمها running. باهي، باش نجي لهنا كيف كيف has exit time، وهذيك نردوها zero. بعد نهبط اللوطة نزيد ال variables. first لازم facing left، second لازم standing، third لازم running. باهي، كيف هو يطلع لفوق معناها يمشي من standing، من l'état نتاع standing لل running. standing شنو باش تولي؟ false، وال running true. باهي، في l'état العكس كالعادة facing left تبقى هذيك موجودة. به على فكرة facing left تنجمو تنحيوها لهنا، أي تنجمو تنحيوها. باش نفسر لكم علاش تنجمو تنحيوها، خاطر هو déjà ال facing left تتبدل l'état نتاعها كان لهنا، معناها ما فماش علاش باش نشوفها est-ce que facing left ولا facing right. déjà من هذه معناها من standing left هو ما ينجمش يتعدى طول هذه، donc لازم يتعدى بال standing right قبل. donc condition هذيك نجم نحيها صحيح. donc les conditions اللي يخدم عليهم شنو؟ اللي هو standing باش تولي false و running تولي true، sinon العكس running تولي false و standing تولي true. واضح هذا لنا؟ باهي، كيف كيف animation تاع shooting راهو كلهم باش نكوديوهم بنفس ال façon. donc اللي فهم ال logique ينجم يبدا يتلانسا وحده. donc لنا من standing باش تولي false، باش نزيد variable اخرى باش نسميها shooting. ها standing وال facing left. باهي، standing l'état نتاعو العادية. باهي، ما هو l'état نتاع standing قداش من cas موجود؟ يا هكا. باهي، باش نفرق بيناتهم يعني. باش نفرق بيناتهم. باهي، اني اذا كان باش نعمل standing باش نعطيها true كهو من غير ما نقول له راهو راك facing left والا facing right. انا هي اللي باش نمشي، هذه ولا هذه؟ الزوز باش ياخذوا true، الزوز واقف، الزوز état نتاعو واقف. donc انا باش يخدم هذه، هذه ولا الاخرى؟ ما يعرفش. donc لازم تعطيه ال comportement وقتاش باش يخدم هذه وقتاش يخدم الاخرى. كان مقبل اليسار خدم ال animation تاع الوقوف اللي يعني مقبل اليسار، كان مقبل على اليمين خدم ال animation اللي يعني مقبل اليمين. فهمتها؟ واضح؟ باهي، donc لنا اجوتيت variable اخرى اسمها shooting. من standing لل shooting، shooting تولي true، standing تولي false، والعكس يتقلبوا. donc لنا هنا standing تولي true و shooting تولي false. باهي، كالعادة this باش نزيد واحدة أخرى اسمها dyn. ديما juste ثبتوا معناها ال flèche نتاعكم وين ماشي. تو مثلا شفت هذه عم فيها غلطة. لا لا صحيح صحيح، لا عم فيها غلطة من ال standing لل état تاع ال shooting. normalement ال shooting تولي true وال standing تولي false، والعكس كيف تبدا جايه من غادي standing تولي true و shooting تولي false. باهي، standing قلنا true، dying is false. bon. فما واحد بعد ساعات يخمم فيها الحكاية هذه، يقول déjà مش logique. ما عنديش état من ال death يرجع لل standing، صحيح ولا؟ كان توفى توفى، c'est bon، معناها تنجم تنحي هذيك l'état. Donc تنزل على ال flèche واعملها supprimer. كيف كيف زاد من الشيره الاخرى، ما عندكش état ترجع، ما عندكش رجوع لل death من ال death. Donc has exit time zero. Donc dying تولي true و standing تولي false. به اللي كوديناوهم، معناها اللي حضرناهم في ال partie الفوقانية، باش نعاودو نحضرهم في ال partie اللوطة. واضح؟ به كيف كيف هذه. واضح، c'est bon. فما شكون نكمل؟ جا واحد كي خدم ال game نتاعو par défaut تتلانسا على standing. Oui باهي، تتلانسا على standing right، على standing left plutôt. نجم لهنا إذا كان واحد يحب يقلب يولي فعلا تبدا من ال standing right، يولي هذه يعني make transition، وتولي هذيك ال main transition نتاعو. Bon apparemment ما تنجمش جملة، ما تنجمش هذيك زايدة محل. هو par défaut ديما باش ياخذ لك اول animation تعملها هي ال main animation نتاعك. هما شكون كمل؟ شفت علاش souris تنفع؟ شفت علاش لازم souris صاحبي؟ المرة الجاية جيب souris معاك. باهي، بالنسبة لي كمل، باش يجي ال character نتاعو يسيليكتيه، يجي rigid body 2D. باهي، هذه حاجة. فيكسيولو rotation على ال Z، فيكسيولو position على ال Y for the moment، خاطر كان ما فيكسيوهاش أول ما تحل ال object نتاعك باش يطيح، وأنا ما حاشيش بيه باش يطيح. باهي، donc إذا كان نعمل هكا directement أول ما نحل ال object عنده masse عنده gravity باش يطيح. باهي، كيف تبداو تخدموا بال sprites عندكم حاجة اسمها flip X و flip Y. باهي، tout simplement معناها ظاهرة على الآخر، خاطر فما بعد ساعات عباد فعلا تبقى باش تكوديلك. لا، كل animation فهلا باش تبقى تصورها لك، plutôt تصورها لك مرتين، تصور لك ال right وال left. كيما مثلا في ال cas تاعنا احنا تلقاهم مصورين حاضرين، تولي تخدم برشا على ال flip left و flip right، معناها تخدم animation واحدة وتولي تكومباري مع شنو ال bouton اللي نزلته. كان نزلت مثلا bouton اللي يمشي على اليمين، donc ال animation الكل باش تمشي flip X تولي true exemple، فهمت؟ مثلا تمشي لهنا، اذا كان اني ماشي على اليمين donc ماشي على اليسار plutôt، flip X باش تولي true. اذا كان باش تمشي على اليمين، flip X باش تولي false، فهمت؟ اذا كان مكودين الكل، donc هذه ماكش باش تستعملها جمله. وصلت معنا فرد niveau ولا إيه؟ زدت برشا. باهي، اجوتيت rigid body 2D، اجوتيت rigid body 2D لل character. باهي، واضح. كملنا من ال animator. كالعادة واحد كيف يلانسي ال game نتاعو مازلت ما تعمل حتى شيء، لا عندها، ما عنديش حتى characters، ما عنديش حتى، معناها ما عنديش حتى controls. donc الحاجة اللي باش نحضروها تو هي ال controls. donc باش نمشي نعمل كالعادة folder، باش نحط فيه سكريبت نتاعي. باهي، نجي لنا باش نصنع لنا C# script player، خاطر bon صنعت لهنا player، خاطر pratiquement ال code الكل باش نحطه في السكريبت هذايا. ما تنجم راه معناها كل حاجة تسيباريها، ال mouvement تحطه في سكريبت وحده، ال jump تحطه في سكريبت وحده، وحاجات كيما كيك تحطهم في سكريبت وحده. اما نحن تو خلينا نحطوا كلهم في سكريبت واحد. باهي، donc باش نجي لهنا باش نافكتيه لل character نتاعي، معناها juste هزيته حطيته على ال character. كي ترجع تو لل character نتاعك تلقى روحك ما افكتيلو السكريبت هذاك. donc باش نحل السكريبت، خليت سكريبت وسكرته. باهي، donc كالعادة أول حاجة نبداو بها نركحو ال mouvement. باهي، شكون يتذكر كيفاش خدمنا ال mouvement المرة اللي فاتت؟ كيفاش خدمنا ال mouvement؟ Mouvement عادي، transform dot translate. كالعادة نحط لنا من الأول 0 8 ومن بعد نبدل لهم الفالورات نتاعهم. donc لنا شنو باش تاخذ؟ Mouvement times time dot delta time times شنو هي ال valeur الأخرى؟ وقلنا نكوديوها كلها في ligne واحدة. Donc لنا اسم ال axis شنو؟ باهي، كالعادة قلنا نحن كي تبدا فيها معناها حاجة كيما هكا de préférence نكوديوها في void وحدها، ماذا بيك كل fonctionnalité تكوديها في معناها partie وحدها، في void وحدها، procédure وحدها. وتناديها في ال update bien sûr. باهي، en principe تو كي نخدم باش تمشي left و right ومش باش تمشي لي D وال Q. شكون يذكر كيفاش تركحوها الحكاية هذيا؟ كيف باش نخدم تو؟ باهي، باش تمشي bon لحظة، اللي عملت ما حطيتش على. ما حشيش على ال vertical، حشي horizontal كهو. باهي، déjà قال لهنا ال input horizontal is not set up. Donc we have to set up. Why is not set up? لحظة لحظة. Yes. Donc voilà، يمشي هكا، mais كيما قلنا بكري معناها D تمشي وال Q ما تمشيش. Donc شنو نعملو؟ Project settings، تجي لهنا تبدلها هي bon D اللي حاجتك بها، ولهنا في بلاصة A خاطرو معناها في مخك QWERTY، donc تردها Q إذا كانك تخدم بال AZERTY tout simplement. باهي، واحد بعد ساعات يقول حاجة، باهي أنا مشي ماهوش يعمل في ال animation تاع ال moving، donc voilà لازمنا نكوديو ال animation تاع ال moving. باهي، اخر حاجه حليناها شنيا اللي ركحنا فيها ال animations، اللي ركحنا فيها ال transition تاع ال animation، شو اسمها؟ Animator. Donc نعمل animator، animation plutôt، animator ولا animation؟ ما نذكر animation. باهي، animator، animator، animator anim virgule. باهي، في وسط start نتاعي égal باهي. Donc لنا في وسط ال animator عندنا حكايه اللي باش لازمك تخمم فيها. باهي، donc لهنا نجم تخدم على هذه، على ال input dot get axis raw، اذا كاني positif ولا اذا كاني égal 1 c'est que قاعد يمشي لل right، اذا كاني égal moins 1 راهو يمشي للل left. باهي، donc لنا في وسط ال movement باش نزيد condition اخرى. نقول له if input dot get axis raw égal 1، donc وقتها شنو باش يعمل؟ Anim dot set bool باش نسيتي boolean. باهي، اسم ال boolean شنو؟ ال boolean باش نحط لا plutôt اللي باش نحطو facing right ولا facing left، standing باش يبدا يخدم par défaut. Donc لنا ال un facing right ولا facing left؟ ال un كيف ال get axis raw تعطيني un، انا اللي تعطيني un ننزل على اليمين ولا ننزل على اليسار؟ على اليمين. Donc باش نقول له لهنا في ال facing حطيت left ولا right؟ sûr شوفوا مش مشكل، خاطر les variables هذوك ما تستحقهم على الاخر معناها. Facing left, voilà, close tab. Donc facing left virgule ال value اللي باش تعطيها لها. Donc اني نزلت على اليمين، donc false. Else، bon، مش لازم else، if كالعادة égal égal moins 1، donc anim dot set boolean، اسم ال boolean اللي باش تبدلو facing left، شنو ياخو؟ true. باهي، باش نزيد حاجة لهنا باش نكزيجيها، يعني بعد ما قريت ال variable تاع ال anim باش نكزيجي عليه انه ال standing تبدا valid standing من الاول، اول ما تتحل ال jeu في l'état تاع standing. باهي، donc لنا باش نقول له anim dot set boolean standing تاخد true. واضحة هذيا؟ باهي، حد لهنا نجمو نمشيو نجربوها. كمل يكومبيلي. Voilà. Donc, facing left, facing right, facing left, facing right. لا، نحن قلنا انت والفرد. Donc اني كي ننزل على اليمين الفرد شو يقول لي مقابل على اليمين، كي ننزل على اليسار الفرد شو مقابل على اليسار. باهي، صحيت. Sauf que حاجة برك لهنا، الحاجة اللي كوديناها لهنا كوديناها في ال movement، مش هذه الحاجة الصحيحة. Donc لهنا في ال movement شنو باش نكودي؟ باش نكودي réellement وقتاش ال running نتاعو تمشي. Donc هذه ناقصة. Donc لهنا باش نقول لكم شنو باش تولي. باش تولي كان نزلت على left، باهي. Donc لحظة، donc أول ما تبدأ l'état نتاعك تاخذ standing true، باهي. Donc أول وحدة هذيك، ومن بعدها شنو؟ خاطر نحن حشنا بال animation تاع ال running، حشنا بال animation تاع ال running. Donc شنو نعملو؟ باهي، anim dot set bool، donc running شنو تاخذ؟ Running true. باهي، حاجة أخرى anim donc set bool standing تاخذ false. واضح؟ Pratiquement هذا الكل باش يتعاود على الأخرى. باهي، توا حاجة أخرى لهنا. Donc في ال movement كان نزلت وحدة بال states اللي هما شنو؟ Donc ال movement باش يبقى ديما يلوج. باهي، كان true باش يعدي هذه، كان false باش يعدي الأخرى، كان zéro لازم يحط لي standing normal l'état العادية، لازم يرجع لي standing. If input dot get axis raw اي horizontal égal égal 0. Donc لنا شو باش يعمل؟ Anim dot set bool. به running تاخو false. وقت اللي يبدا مش منزول حتى bouton، لا يمين لا يسار. Running does not exist. باهي، كتبت variable بالغلط. Donc لنا باهي، باهي. شكون نركز حس فما حاجة درك كيفاش comportement تاعها اوس مشي لي في ال moonwalk. صحيح. باهي، tout simplement هما في هذم، راه اي في هذم ماهمش في بلايصهم، لازمني juste نقلب لهم بلايصهم. Sinon نجم نولي نعمل حاجة أخرى. اللي هي نفرض عليه أول ما نزل ال standing تاخذ true، مش تعمل لي برشا مشاكل غادي. باهي. باهي، باش نقول لكم حاجة لهنا. شوي لهنا باش نجوتي void أخرى normal state. Normal state اللي ها زيدها. باش نقول لكم لحظة. هذا ماهوش يبدل حتى شيء. لا لا.